في الآيات المقدسة للقرآن الكريم، بين قصص الأنبياء والتحذيرات من الآخرة، تكمن قصة يأجوج ومأجوج. هذان الاسمان يكتنفهما الغموض والخوف، يمثلان قوى الفوضى والدمار. عبر مختلف الثقافات والأديان، ترددت أصداء شخصيات مماثلة عبر الزمن، ترسم صورة لعالم على حافة الهاوية، حيث تتشابك الأساطير مع الواقع. يتحدث التراث اليهودي أيضاً عن يأجوج ومأجوج كجحافل قوية ومتوحشة، عازمة على الغزو والدمار، ويقال إن وصولهم يبشر بفترة من الضيق الشديد واختبار نهائي للبشرية. تبرز أوجه التشابه في هذه الروايات القديمة عالمية هذه القصة، وتظهر كيف أن الخوف من المجهول يوحد البشرية، وتذكرنا بأن بعض الحقائق تتجاوز الزمان والثقافة، وتظل حية في قلوب الناس عبر العصور. في التراث الإسلامي، ترتبط قصة يأجوج ومأجوج ارتباطاً وثيقاً بذو القرنين، وهو ملك صالح تروى قصته في القرآن الكريم. كان حاكماً قوياً معروفاً بعدله وحكمته، وخلال إحدى رحلاته واجه قوماً يائسين يعيشون في خوف من جحافل يأجوج ومأجوج المتقدمة. توسلوا إلى ذي القرنين لحمايتهم من وحشيتهم ودمارهم الذي لا هوادة فيه. تأثر ذو القرنين بمحنتهم، فوافق على المساعدة. عزم على بناء حاجز، جدار لا يمكن اجتيازه، من شأنه أن يصد مد الفوضى ويحمي الأبرياء. كان بناء الحاجز مهمة ضخمة تتطلب تنسيقاً دقيقاً وجهوداً جبارة. أمر ذو القرنين عماله بجمع كتل ضخمة من الحديد، والتي كانت تنقل من أماكن بعيدة. تم تكديس هذه الكتل عالياً لتشكيل قاعدة الجدار الهائل، مما تطلب دقة ومهارة كبيرة. كانت الأفران الضخمة تزمجر ليلاً ونهاراً، تسخن الحديد إلى درجات حرارة لا يمكن تصورها، مما جعل العمل مستمراً بلا توقف. صب النحاس المصهور فوق الحديد الملتهب، مما أدى إلى دمج الكتل معاً في حاجز لا يمكن اختراقه، قوي ومتين. كان هذا المزيج من الحديد والنحاس رمزاً لقوة ذي القرنين وحكمته وقدرته على تحقيق المستحيل، وكانت النتيجة شهادة شاهقة على براعة الإنسان، ورمزاً للأمل في مواجهة الصعاب الهائلة، تذكيراً بأن العمل الجماعي يمكن أن يحقق المعجزات. على الرغم من قوته، كان ذو القرنين يعلم أن الحاجز لم يكن مصمماً ليبقى إلى الأبد. لقد كان بمثابة فترة راحة مؤقتة وتأخير لما لا مفر منه. طمأن الناس بأن الحاجز سيصمد حتى الوقت المحدد. وفقاً لعلم الأخرويات الإسلامي، سينهار الحاجز في النهاية، وسيخرج يأجوج ومأجوج مخلفين الدمار في جميع أنحاء الأرض. ستتميز هذه الفترة بضيق شديد واختبار إيمان لجميع البشر، ومع ذلك حتى في مواجهة هذه الظلمة هناك أمل. إن قصة يأجوج ومأجوج على الرغم من كونها مرعبة، تقدم دروساً عميقة ومؤثرة في حياتنا اليومية. تذكرنا بأهمية الإيمان والثقة بتدبير الله حتى وسط التحديات التي تبدو مستعصية، وتحثنا على الصبر والتفاؤل. يبرز إيمان ذي القرنين الراسخ بالقضاء الإلهي حتى أثناء بنائه حاجزاً ضخماً، أهمية الاستسلام لقوة أكبر من أنفسنا والعمل بجد لتحقيق الأهداف. علاوة على ذلك، تؤكد القصة على أهمية العدالة والقيادة الصالحة، وكيف يمكن للقادة العادلين إحداث تغيير إيجابي في المجتمع. إن استعداد ذي القرنين لمساعدة العاجزين والوقوف في وجه الظلم يمثل مثالاً خالداً لجميع القادة، ويظهر قوة التضامن والتعاون. في النهاية، إنها قصة عن المعركة الأبدية بين الخير والشر، وهي معركة تتجاوز الزمان والمكان، وتذكرنا بأهمية الوقوف مع الحق دائماً.